نطرح سؤال للأخضر بخصوص المدرب هيرفي رونار. صحيح المغرب لا يمتلك تشكيلة قوية، ولكن لديه مجموعة من اللاعبين، يعني هناك منتخب عندهم مدرب اسمه رونار. رونار فاز مع زامبيا بكأس إفريقيا، ولا واحد كان يعرف زامبيا، وفاز أيضا أكد مع الكوت ديفوار، فاز معهم بكأس إفريقيا. إذن صحيح ما عندهمش منتخب بأسماء كبيرة، ولكن عندهم منتخب بمدرب محنك فاز مرتين بكأس إفريقيا. هذه هي النقطة. بطبيعة الحال، ونظن باللي إيرفي رونار الناس اللي خدمت معاه وتعرف المدرب، نظن باللي عنده مساعد قوي. الناس قاعدة تتكلم على المساعد تاعو اللي وين يروح يديه معاه، ما نعرفش اسمه، ولكن لما جاء الاتحاد العاصمة ولا كان في الفرق الاخرى تكلم. ولكن ارفي رونار لما راح البطولة الفرنسية مرتين ما نجحش، يعني نظرا للصعوبه تاع المجتمع الفرنسي والمجتمع الافريقي. الفرنسيين هادو يحسوا رواحهم بارتياح في البلدان المغربية والافارقه بصفة عامة. علاش؟ اللي عندهم احترام كما نقولوا احنا فوق اللازم. اللي. فوق اللازم par rapport كي يكونوا في بلادهم، لان في بلادهم كاين اسماء كبيرة تدرب، لهذا عندهم صعوبات par rapport. ولكن انا نظن باللي الفريق المغربي، نتاسف لما نشوف كذلك باللي ما كاش بزاف لاعبين من المغرب اللي يلعبوا، لان حتى طريقه اللعب، la qualité، que ce soit المغرب ولا الجزائر ولا تونس، طريقه لعبنا باينة، هي c'est la qualité technique. وراحت لنا راحت لهذه الفرق هذه النزهه التكتيك التقنية اللي كانت تصنع هي قوة هاد المنتخبات. وهذه باش نولي لهذه، هادو سيدي يلعبوا في des équipes ضعاف. هنا نولي الكلام اللي قلته لي انت، est-ce que المدرب ينجم يخلق un groupe ولا المدرب قدر مع staff تاعو يديروا un groupe، même avec des joueurs تكونوا parfois ناقصين، كي تخلق un groupe قوي ومتحدين وكذا، ينجموا يديباسيو هذاك النقص اللي عندهم ويديروا به حاجة. صحيح. بن شيخ محمد، كانت لديك اضافه؟ انا عندي اضافه، يعني عندي اضافه على المنتخب المغربي. المنتخب المغربي ما كانش اختلاف باللي دولة يعني تاع كره قدم، هذا ما كانش اختلاف فيه. المنتخب المغربي هو اول منتخب مغاربي توج بكاس افريقيا، لا الجزائر لا تونس، هو قبلنا توج في 76، وهو اول منتخب في افريقيا يفوز يتجاوز الدور الاول في المونديال في 86. لكن المنتخب المغربي في كؤوس افريقيا دائما يكون خارج الاطار. يعني نعطيك يعني رقم، في اخر سبع مشاركات للمنتخب المغربي من سنة 2000 حتى 2013، تجاوز الدور الاول في مرة واحدة في 2004، وصل للنهائي. بقية المشاركات، ست مشاركات الاخرى، الدور الاول ويروح. نعم. parce que علاه؟ parce que سمحوا في les كيما يقولوا les locaux تاعهم، ما طلقوا ما la formation ما عطاولهاش قصه، ولهذا عندهم لاعبين اللي يلعبوا في en Europe ما همش في مستوى عالي. automatiquement واش تسنى انت بالمغرب راح دير لك حاجة؟ محمد، نواصل بسرعة مع المنتخبات المشاركة في.